يقول ميرزا غلام أحمد عليه السلام في الخطبة الإلهامية معلنا أنه مسيح الأمة ومهديها، ومؤكدا أنه مبعوث من الله: فإنا لله على مصائب الإسلام وانقلاب الأيام، ماتت القلوب وكثرت الذنوب واشتدت الكروب، فعند هذه الليلة الليلاء وظلمات الهوجاء اقتضى رحم الله نور السماء، فأنا ذلك النور والمجدد المأمور والعبد المنصور والمهدي المعهود والمسيح الموعود، وإني نزلت بمنزلة من ربي لا يعلمها أحد من الناس، وإن سري أخفى وأنأى من أكثر أهل الله فضلا عن عامة الأناس، وإن مقامي أبعد من أيدي الغواصين، وصعودي أرفع من قياس القائسين، وإن قدمي هذه أسرع من القلاص في مسالك رب الناس، فلا تقيسوني بأحد ولا أحدا بي، ولا تهلكوا أنفسكم بالريب والعماس. وإني لب لا قشر معه، وروح لا جسد معه، وشمس لا يحجبها دخان الشماس، واطلبوا مثلي ولن تجدوه وإن تطلبوه بالنبراس، ولا فخر ولكن تحديث لنعم الله الذي هو غارس لهذا الغراس. وإني غسلت بماء النور، وطهرت بعين القدس من الأوساخ والأدناس، وسماني ربي أحمد فاحمدوني، ولا تشتموني ولا توصلوا أمركم إلى الإبلاس. ومن حمدني وما غادر من نوع حمد فما مان، ومن كذب هذا البيان فقد مان وأغضب الرحمن، فويل للذي شك وفسخ العهد وفك، ولوث بطائف من الجن الجنان. وإني جئت من الحضرة الرفيعة العالية ليري بي ربي من بعض صفاته الجلالية والجمالية، أعني دفع الضير وإفاضة الخير، فإن الزمان كان محتاجا إلى دافع شر طغى، وإلى رافع خير انحط واختفى، فاقتضت العناية الإلهية أن يعطى الزمان ما سأل بلسان الحال، ويرحم طبقات النساء والرجال، فجعلني مظهر المسيح عيسى بن مريم لدفع الضر وإبادة مواد الغواية، وجعلني مظهر النبي المهدي أحمد أكرم لإفاضة الخير وإعادة عهاد الدراية والهداية، وتطهير الناس من درن الغفلة والجناية، فجئت في الحلتين المهزودتين المصبغتين بصبغ الجلال وصبغ الجمال، وأعطيت صفة الإفناء والإحياء من الرب الفعال. فأما الجلال الذي أعطيت فهو أثر لبروز العيسوي من الله ذي الجلال، لأبيد به شر الشرك المواج الموجود في عقائد أهل الضلال المشتعل بكمال الاشتعال، الذي هو أكبر من كل شر في عين الله عالم الأحوال، ولأهدم به عمود الافتراء على الله والافتعال. وأما الجمال الذي أعطيت فهو أثر لبروز الأحمدي من الله ذي اللطف والنوال، لأعيد به صلاح التوحيد المفقود من الألسن والقلوب والأقوال والأفعال، وأقيم به أمر التدين والانتحال، وأمرت أن أقتل خنازير الإفساد والإلحاد والإضلال، الذين يدوسون درر الحق تحت النعال، ويهلكون حرث الناس ويخربون زروع الإيمان والتورع والأعمال. وقتلي هذا بحربة سماوية لا بالسيوف والنبال،
كما هو زعم المحرومين من الحق وصدق المقال، فإنهم ضلوا وأضلوا كثيرا من الجهال. وإن الحرب حرمت علي، وسبق لي أن أضع الحرب ولا أتوجه إلى القتال، فلا جهاد إلا جهاد اللسان والآيات والاستدلال. وكذلك أمرت أن أملأ بيوت المؤمنين وجربهم من المال، ولكن لا باللجين والدجال، بل بمال العلم والرشد والهداية واليقين على وجه الكمال، وجعل الإيمان أثبت من الجبال، وتبشير المثقلين تحت الأثقال. فبشرى لكم، قد جاءكم المسيح ومسحه القادر وأعطى له الكلام الفصيح، وإنه يعصمكم من فرقة هي للإضلال تسيح، وإلى الله يدعو ويصيح، وكل شبهة يزيل ويزيح. وطوبى لكم، قد جاءكم المهدي المعهود، ومعه المال الكثير والمتاع المنضود، وإنه يسعى ليرد إليكم الغنى المفقود، ويستخرج الإقبال الموؤود. ما كان حديث يفترى، بل نور من الله مع آيات كبرى. أيها الناس، إني أنا المسيح المحمدي، وإني أنا أحمد المهدي، وإن ربي معي إلى يوم لحدي من يوم مهدي، وإني أعطيت ضراما أكالا وماء زلالا، وأنا كوكب يماني ووابل روحاني، إيذائي سنان مذرب، ودعائي دواء مجرب. أري قوما جلالا وقوما آخرين جمالا، وبيدي حربة أبيد بها عادات الظلم والذنوب، وفي الأخرى شربة أعيد بها حياة القلوب. فاس للإفناء وأنفاس للإحياء. أما جلالي فبما قصد كابن مريم استيصالي، وأما جمالي فبما فارت رحمتي كسيدي أحمد، لأهدي قوما غفلوا عن الرب المتعالي.